عبادة من أعظم العبادات عند الشيعة، وهي السجود والانكباب على القبور والأضرحة، حتى أنهم يروون رواية في كتاب بحار الأنوار: إذا زرت الحسين، القبر المنسوب للحسين رضي الله عنه، ثم انكب على القبر وقل يا مولاي أتيتك خائفا فأمني وأتيتك مستجيرا فأجرني. والله إن اللسان لا يعجز أن يقول هذا الكلام لغير الله، فما بال هؤلاء أوغلوا في الشرك. فمثل هذه العبادات من السجود على القبور والأضرحة أعجبت القساوسة كثيرا، وقالوا عجيب، هذا الدين هو نفس ديننا وكأنه خرج من ظلمات واحدة. فأتى هؤلاء القساوسة ليزوروا ضريح الحسين، فماذا فعلوا؟ ما كان منهم إلا أنهم انكبوا وسجدوا أمام القبر المنسوب للحسين رضي الله عنه من أحد القساوسة كما ستروا الآن، وأخذوا يرفعون أيديهم ويدعون عند هذا القبر ويسجدون لغير الله. يا شيعة يا نصارى، ألم تعلموا أن الله تبارك وتعالى قال: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس ولكنكم أبيتم أن تكونوا من هؤلاء فسجدتم لغير الله تبارك وتعالى.